نايم نايم بالقبر والعيد مربية، وانا خلافك طفل محتاج حنية. نايم بالقبر والعيد مربية، وانا خلافك اخو محتاج حنية. وداعت شوفتك ظليت ادور جروح، وعلى خدود الدموع تريد عيدي. امر غفلة على بابك والخيال يصيح، راح الجال ابد ما ينوخف فيه. يقولون اكو مرة بالانفجار مال الكرادة اجت تنشد على ابنها، قالوا لها حجية جثث محترقة شلون تعرفين ابنك؟ ايش قالت لهم؟ قالت انا ام الولد ووليد اعرفنه. انا ام الولد ووليد اعرفنه، سباح القلب خلونا شملنا. حجية جثث محترقة شو تعرفين؟ قالت بس اصيحا يما قعدنا. اقعد ابو عباس اقعد. انا ام الولد ووليد اعرفنا، سباح القلب خلونا شملنا. حجية جثث محترقة شو تعرفين؟ قالت بس اصيحا يما قعدنا. انتم ما عليكم راح اعرف شلون بريحة حليب وهزة جملنا. قالت ما عليكم راح اعرف شلون بريحة حليب وهزة جملنا، بريحة هدومي او عطر من ملقاه. كان بلابه من يلقانا شو بقلنا. ايش قالت بعد؟ قالت لردنا نعايدك ونجيب عيدتك، نايم بالقبر يا الولد تاليتك. نسيت ايام مثل البيع ربيتك، يما يا يما يما يا شمعة عيوني شلون طفيتك.